هلا والله، السلام عليكم، وياكم من صنب الجود. اليوم شرحنا عن هذا البرنامج اللي هو تعدل الصوت فيه، تحتاج تحويل فيديو، تمام؟ تدخل على البرنامج، افضل من دي جي بألف مرة. راح تدخل عليه، تدخل على هذا الملف، شوفه هذا ال OBN، تمام؟ تدخل على هاي الغيمة، هاي السحابة اللي حافظ بيها الاصوات، تعطي تصفح، تدخل، تحتاج اي صوت. هذا هسه ما في مثلا مسميه او ريمكس، اي صوت. تجي هنا تدخل، تدوس هذا المثلث الاخضر، تمام؟ بعدين عليه تضغط عليه، بعدين تروح على ذن الخطوط اللي فوق، تمام؟ تدخل، يعني تختار ثاني كلمة بالانجليزي، هاي اللي عليها موسيقى، تختار هاي اطول كلمة بالانجليزي. المهم انا ما اعرف انجليزي مو قوي كلش. هاي الاخيرة اطول كلمة. هنا سوي الحساسية مثل ما انا مسويها، مو تروح تلعب بالحساسية انت وتبهذل الاحوال وما اعرف.